نشأت اكرم لاعب المنتخب العراقي سابقا يتحدث بكلام صادم. حق لانه الغالي. انا عن نفسي انسلبت من عندي، انا كارقام انا كنت افضل لاعب في اسيا، نفس الشيء. في 2007 تقصد؟ اي، بطل اسيا. بطل اسيا وماخذ افضل لاعب في مباراتين في المباراة النهائيه، وماخذ ثلاث اربع مباريات في Champions League افضل لاعب. كارقام انا اكثر واحد، لكنه انا ما عندي نفوذ في الاتحاد الاسيوي. واحنا اخذنا افضل فريق وهداف كان مناصفه ياسر ويونس، واللعب النظيف احنا اخذنا وكل الجوائز، بس افضل لاعب ما انطونا اياه. لأن انا اشوفه نفوذ، انت ما كان عندك نفوذ وعندك سند وعندك وتذكروني بعد منا ال 20 سنة لو عندنا ميسي يتجنس يكون عراقي ما راح ياخذ افضل لاعب في اسيا. لا، ان شاء الله ياخذ. ليش؟ لان ما عندك نفوذ. لعبه كواليس. بس لعبه بالضبط، لانه هذه كلها نفوذ وكلها تفاهمات ومصالح مشتركه. انا ما لا اريد تشكك، لا تشكك. لا لا، ما اشكك، لا لا. انت ما فزت فيها. لا، صارت مو نفوذ تشكيك. لا، وصارت لا، علاقات خالد، وصارت خالد. عقب 20 سنة ما يفوز. يا لا، لا، رب فوز خالد. فيها عراقي مو تشكيك. عشان اقول لك انك انت غلطان. لا، مو تشكيك. يا رب يا رب. يا حبيبي، مو تشكيك. ما يصير هالكلام. لا لا، مو كابتن. تشكيك. انت اسمح لي. كل كويس.